السلام عليكم فاميليا. وعليكم السلام خويا، مرحبا بك. يا ودي جينا ندو هذيك الورقة اللي ندوها للشركة باش هما يعطونا ورقة واحدة اخرى نجيبوها لكم تكاشيوها باه نعاودوا ندوها لهم باه ما يقبلونا. Monsieur, j'ai rien compris، فهمني غير بالعقل الله يحفظك. جينا نحوسوا على خدمة صاحبي. جبتو معاكم l'extrait de naissance ولا pièce d'identité؟ تسمى dossier كبير صاحبي. المرة اللي فاتت قلت لي غير شهادة ميلاد وبطاقه تعريف. وانا هذا واش قلت لك خويا العزيز. صح عندكم ديبلوم كش حاجة نعمروا بها ال dossier؟ عيسى عندك ديبلوم؟ يا بلوطه واش من الديبلوم؟ ياك ما عنديش، نظلوا كيف كيف ما تعرفنيش. قولوا نعرفوا نسرقوا تليفونات. اسكت علينا حتى حرقنا هنايا. ما عندناش خويا ما عندناش. كاين des postes disponibles comme ouvrier يساعدكم. بلوطه هذه ouvrier عجبتني، دي sûr خدمة في النقي كذا، même كي تروح تخطب تقول لهم ouvrier شغل بقدرك. خلاص اوفرييناها، نخدموا خويا نخدموا. اكو هذه ال bulletin دوها للشركة نسينيوها لكم، عاودوا رجعوها لنا نكاشيوها بصحتكم الخدمة. شاد كيف هذه هي الورقة اللي قلت لك عليها مقبل تاع يبعثونا ونبعثوهم ودرت روحك ما تعرفهاش. C'est bon صاحبي نعرف la suite ترى. A few moments later. درنا l'affaire يا صاحبي، غدوه يسمونا les ouvriers في بيرو كذايا البراد. لاباس قلت لك جرتي تربح. يا ودي باين اني مرشق انايا. خلاص صاحبي غدوه 7 ما كان لا تبقى نذبح لك صباح ربي. يا خلاص صاحبي نطلع على الدار نرقد بكري اليوم، راك تعرف غدوه نبكروا لهم. Many hours later. هذاك هو ال numéro. هيا دقيقة برك الرشيد. مرحبا بكم، نتوما هما les ouvriers جدد. انا عمي احنا هما. Bon روحوا دوكا بدلوا حوايجكم ومن بعد كي تكملوا هاي ليك voyage سابله دنيوها، خلوا semi-remorque يدخل، عاودوا رجعوها وين كان. يا حي ouvrier معناتها زوافره باللوطه ما تتقعاش.